زويا تاخدي ايه انت كمان؟ لا مش احنا عاوزين حد في البيت. فين عربيه؟ عربيه اهي. حطي يلا اللي حطي اللي انت عايزينه. يلا بيتزا عظيم، بيتزا عظيم. مش عايزينه ليه؟ مش عايزينه ليه؟ ماشي. تعالوا نروح للكهف. ايه ده؟ الحاجات دي بصوا بحبكم جدا واعملوا لايك واشتركوا. يا بابا عندي بقى. يا ليه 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 يا